مرحبا وسهلا في مويلح على مطعم هندي. تعالوا الفرن الهندي ونشوف ما بعد تفاصيل يا رب. حياكم. يلا بس بجرب جرب. شوي هذا المنيو مالهم، اكلهم خطير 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 صراحة، يستاهل زيارة خاصة هذا. مشوي. هذا mix platter، هذا يجي كله كامل. حلو. هذا دياي كله mix، وهذا خبز مع سلطة، هذا دياي مقلي، وهذا الخبز. نجرب الدياي. خيرة ان الله وقتكم. هذا العيش مثل البرياني لكن طريقة اللحم عجيبة، براويكم بعد شوي. وهذا الدجاج بالطريقة الإيرانية، وهذا صالونة سانت دياي. شكل هندي يا جماعة الخير. نقدم موعد الولادة. صراحة المطعم يستحق الزيارة، ما شاء الله عليه طلبات وما شاء الله زباين داخل، واكله جدا جميل. صلى الله يوفقنا وياكم ويوفقكم كذلك لكل خير يا رب.